كيفكن؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم بدنا نعمل فيديو جديد فريد من نوعه، اول مره بنساويه. بدنا نعمل مقشر الشوفان بالعسل. هيدا المقشر نحن عاده بنعمل السكراب او المقشر بالسكر، نحن اليوم رح نعمله بالشوفان، كمان حلو كتير مثل ما شايفين ومفيد كتير، واكيد رح نحكي هلا عن فوائده باخر الفيديو. وقبل ما نبلش بالفيديو، اللي عم بيشوفني لاول مره بليز ما تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب وشير وفعلوا الجرس تيوصلكم كل شيء جديد ومميز. وهلا خلينا نبلش. تنعمل مقشر الشوفان بالعسل نحن بحاجه ل شوفان، رقائق الشوفان بيجوا هيك. هدول اللي بيجوا منهم مطحونين، لانه بيجي نوعين منه، واحد مطحون مثل البودرة وهيدا الثاني. هيدا ما في اي شيء، يعني هيك بيجي بدون اي منكهات او شيء. اوكي، بدنا نص كوب، اكيد انا طحنتهم، هيدول نص كوب. ما فيكم تحطوهم هيك قاسين مثل ما فرجيتكم بالعلبة، لازم ينطحنوا. بدي كمان نص كوب ملح الهيمالايا. اوكي، فيكم تستغنوا عنه انتو هيدا الملح الهيمالايا وتحطوا بداله ملح بحري عادي. اوكي، بدي كمان ملعقتين عسل كبار، يكون عسل اصلي، المفضل اكيد يكون عسل اصلي لانه رح ينحط على البشرة. ما بدنا عسل يكون اصطناعي داخله كتير سكر بقلبه هيك. انا رح احط كمان معهم زيت الخيار، هذا اول مره بنستعمله. وبدي احط كمان زيت جوز الهند المجزأ السائل. اوكي، وبدي احط كمان معه زيوت عطريه مثل ما شايفين. هلا اول شي بدي احط نص كوب من الشوفان المطحون. بدي احط معهم نص كوب ملح الهيمالايا، هذا بيعطيه لون للمقشر حلو. مثل ما قلت لكم فيكم تستعملوا الملح البحري. بدي اخلطهم. هيك ما احلى لونه، ابيض مع زهر. هيدا منافعه والتقشير اللي بيعمله على البشرة ما بتقل ابدا عن منافع مقشر السكر، بس انا هيدا بلاقيه احلى. اوكي، بدي احط معهم كمان ملعقتين عسل كبار. بتعرفوا العسل قد ايه مفيد للبشرة. وهيدا صراحة وحدة متابعة لإلي كانت دايما تذكرني، هلا انا حطيته على الليستا لمقشر الشوفان، بس صارت قايلت لي 3 مرات يمكن او هيك، فاضطريت اعمله هلا. بدنا نخلط كتير منيح لانه العسل مثل ما شفتوا بيجمد مع المكونات. بدكم تخلطوا لكم هيك، يعني تخلطوا لكم شي 2 3 دقايق ليتجانسوا كل المكونات مع بعضها. اوكي، هلا بدنا نحط ملعقة زيت خيار، ملعقة كبيرة. لحظة لجيب ملعقة. اوكي، لكن رح نحط ملعقة كبيرة زيت خيار. مثل ما بتعرفوا زيت الخيار كتير مفيد للبشرة، بيروح هيك تحت العيون لما بيكونوا منفخ وهيك، بس اكيد ما لازم تحطوه داخل العين ابدا. وبدي كمان ملعقة كبيرة زيت جوز الهند. وبدنا نرجع نكمل خلط المكونات.
يلا هلا بخلطهم على الاخير ليتجانسوا كلياتهم وبرجع لكم. هلا مثل ما شفتوا خلطتهم بايدي اخر شيء. اوكي دغري تجانسوا لما خلطتهم بايدي دغري. شوفوا كيف صاروا. اوكي هلا بدنا نضيف لهم الزيوت العطريه. رح احط لهم زيت عطري، رح احط الساندال هذا كتير انا بحب ريحته. حطيت شي 7 نقط، وبدي احط لهم الحامض معه، زيت الحامض العطري، لانه اثنيناتهم كمان مفيدين كتير للبشره وخاصه زيت الحامض. حنرجع نخلطهم هيك بيعطوا ريحه حلوه للجسم كمان. مثل ما دايما بقولكم انه السكراب لازم اكيد نحط له الزيت العطري، لانه لما بنعمل السكراب وبنخلصه بتلاقوا الجسم بتضل حتى لو غسلته وصوبنته بالصابون وهيك بتضل ريحه زيت العطري مطبعه على الجسم. كتير حلو عن جد. وهيك صار جاهز معنا. هلا بدنا نجرب لكم اياه لازم. وقبل ما نجربه اكيد رح نحطه بالمرتبين نسكبه. ونجيب ملعقه احسن. حلو دايما الوحدة تعمل شغلات جديدة، تجرب شغلات جديدة خاصة إذا طبيعية. بتعرفوا إنه ما بتأذي البشرة، وهالشغلات إذا بتروحوا بتشتروها من السوق بكون أسعارها كتير مرتفعة. هيدا إذا لقيتوا منها. ليكوا ما أحلاه، كتير حلو طلع. هلا بدنا نجربه. هلا مثل ما شفتوا انا جبت مي هون وجبت مقشر الشوفان بالعسل. رح نجربه هلا، حقلكم كيف بيستعملوه. اول شي بدي خبركم عن السكراب كيف بنستعمله قبل ما نحطه على ايدينا او هيك. السكراب لما بدنا نشيله من المرتبين مثل هيك ما شفتوا نحن حاطينه بمرتبين، لما بدنا نشيله من المرتبين ما لازم يجي نقطة مي داخل المرتبين. يعني انا مثلا لما بدي استعمل السكراب بجيب خشبة، اي خشبة هيك بحطه على جنب وبشيل بالخشبة. اوكي، يعني مش ايدي مي مثلا وغطسها بالمرتبين وشيل من الماء، هيدا اكبر غلط. ليه؟ لانه بيعفن السكراب دغري، يعني تاريخ الصلاحيه تبعيته دغري بتنتزع. اوكي، لكن اول شيء ححط ايدي بالمي غسلها عادي، وارجع شيء اجيب من السكراب حطه على ايدي. اوكي، وبلش افرك. هلا شوفوا كيف دغري بيتجانس مع البشره، شايفين؟ دغري. بتعرفوا انتو الكاميرا قد ايه بتطلع الايدين حمر، وهلا مع السكراب شوفوا ايدي كيف صارت. هلا هي على الطبيعه اقل من هيك بشوي، بس مش بهالحمار هيدا يعني. اوكي شفتوا؟ ليكوا كيف الشوفان دغري اندمج مع البشره، يعني مثل داب. كانت وقعت الكاميرا، الموبايل كان وقع. اوكي هيدا على التحميص. برجع بجيب شوي. اوكي مع شوية مي. لو بتشوفوا شو حلو، هيدي كل القصة. ضلكن هيك شي 2-3 دقيقة. فيكم تستعملوه للوجه اكيد كمان، ترجعوا بتغسلوا ايديكم. لو بتشوفوا قد ايه عطى ترطيب.
والعسل مثل ما بتعرفوا قد ايه مفيد. هيدا فيكم تستعملوه على بشرة الوجه وبشرة الجسم. ومن بعد ما بتخلصوا من هيدي العملية كلياتها بتحطوا اي كريم او فازلين، هذا اللي سويناه مع بعض. ليك شو حلو. انا دايما بستعمله كل يوم هيدا الفازلين. ما تحطوا كتير يعني انتو. ترجعوا تحطوا فازلين على الايدين. لو بتشوفوا قد ايه عطى نعومة للبشرة ما بتصدقوا، كتير ناعم. يعني الايدين كتير ناعمين، حتى لقيته احلى من السكر، يعني احلى من مكشر السكر. هلا بدي اخبركم عن فوائد مكشر الشوفان بالعسل. اول شيء بدنا نحكي عن الشوفان. بقشر الجلد الجاف، بيعالج حب الشباب، بيعمل على اصلاح البشره التالفه، وبيعمل على اعاده بناء الانسجه وتقليل الحساسيه. هذا بالنسبه للشوفان. اما بالنسبه لملح الهيمالايا بخلصك من السموم والشوائب والرواسب اللي على سطح الجلد، بنشط الدورة الدموية وبخفف انتفاخ العينين وبنعم الجلد. والعسل مثل ما بتعرفوا يعني غني عن التعريف. العسل بنعم البشرة وبطهرها وبخفف كمان من الجفاف اللي بيصير على البشرة. كمان مكون كتير رئيسي بهيدي الوصفة. عن جد مثل ما شفتوا انه هيدا السكراب او المكشر متكامل. يعني اذا بتعملوه بتستعملوه لبشرة الوجه او بشرة الجسم بتكونوا عم تاخدوا تقشير كتير حلو، بنفس الوقت بيعالج لكم كل هالامور اللي خبرتكم عنها انا. ولازم تعملوه على القليلة مرة بس بالأسبوع، مرة وحدة لبشرة الوجه أو بشرة الجسم، ورح تشوفوا أكيد الفرق. وبعدين بتعملوا الترطيب اللازم، الكريم اللي بتحطوه بعد المكشر. هيك بكون خلص الفيديو. هلأ رح فرجيكم الشكل النهائي. وهيدا الشكل النهائي لمكشر الشوفان بالعسل. إن شاء الله يكون عجبكم، ولازم تجربوا أكيد لأنه كتير إله منافع حلوة للبشرة والجلد. لهون بكون خلص الفيديو. بليز ما تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب وشير تيوصلكم كل شي جديد. ميرسي.